السلام عليكم مرحبا بكم في هذا البودكاست جديد. Le sujet ديال اليوم les 4 étapes de l'apprentissage et l'acquisition d'une compétence. فاش غادي ينفعنا هاد لي ميثود اولا هاد لي زيتاب غادي يقدروا ينفعونا في لو ميليو سكولير، غادي ينفعونا في الميليو بروفيسيونيل، وغادي ينفعونا également في لا في دو tous les jours في الحوايج qu'on fait في les compétences اللي كنحتاجو pour affronter la vie, pour affronter la société et pour affronter le quotidien. Bien. Alors les étapes au Mahado. La première étape c'est inconsciemment incompétent. Deuxième étape c'est consciemment incompétent. La troisième consciemment compétent. La quatrième inconsciemment compétent. On va expliquer tout ça. Et je vais prendre l'exemple de Sogan. Parce qu'un صغير كنكون inconsciemment incompétent, je ne sais pas que je ne sais pas. فاش كنكون صغير ما كنطرحش على راسي التساؤل او السؤال واش انا كنعرف نسوق. فاش كنبدا كنكبر واحد شويه كنجي كنبغي نسوق الطوموبيل وكنلقى راسي بانه انا لا كومبيتونس ديال السوقان ما عنديش. je sais que je ne sais pas. من بعد لا دوزيام ايتاب كنطلع اون تروازيام ايتاب هي فاش كنمشيو لوطو ايكول باش نتعلموا السوقان. فاش كنتعلموا السوقان كنمشيو كنقراو كيوريونا كنقبطوا البيرمي ديالنا. اون فوا كنقبطوا البيرمي ديالنا كنولي جو سي كو جو سي جو سوي كونسيامون كومبيتون. فاش كنسوق دو فاسون كونسيونت كنهز الساروت كنعرف فين غادي نخشي الساروت كيفاش ندير امارش بامور لومبرياج ليكسيلاتور اكسيتيرا اكسيتيرا جو دوا فير اتونسيون اكسيتيرا. مع مرور الوقت ديال السوقان كندوز لا كاتريام ايتاب هي جو سي با كو جو سي. كتولي انكونسيامون كومبيتون، كتولي كتسوق بلا كونسيون. يعني فاش كتطلع للطوموبيل ما كتوليش كتفكر فين هو الساروت فين هو لومبرياج، كتطلع انت كتفكر في 70,000 حاجه. اي فيو كو لا كومبيتونس اللي ديفوني انكونسيونت لو كور ديالك كيدير كلشي وكيتادابط مع كلشي. مي la plupart ديال الناس فاش كيوصلوا هاد l'étape ديال inconsciemment compétent ils s'arrêtent. Et c'est là où le problème, parce que une compétence qui خصني ديما نعاود نرجع le premier point اللي هو inconsciemment incompétent. toujours بالاكزامبل ديال السوغان غادي نحاول نفسرها. الا شفنا هاد لادام كتسوق مزيان à tel point que قادره تهضر في التليفون وهزه قهوه في يديها كتسوق بسبيع صغير. Pour elle, il croit qu'il est compétente. كتسوق كطير في السوق. Bien. Mais حنا فاش كنمشيو نتعلموا في لوطو ايكول كيقولوا لنا بانه سي ان فييكول كاين الكوتي تكنيك ديال السوقان، ولكن هاد الطوموبيل راه كاينه في واحد لونفيرونمون، وهاد لونفيرونمون عنده واحد القانون، وهاد القانون هو اللي كنسميوه قانون السير. هاد السيده الى انكونسيامون انكومبيتونت بارابور للسوقان. راه كتعرف تسوق الفييكول ولكن الفييكول قلنا كاين فواحد لونفيرونمون وما كتحترمش القانون. الا جيتي تهضر معاها وتقول لها ودي راك ما كتعرفش تسوقي غتقول لك انت حمق. انا صافي ملي كانت عندي 16 عام وانا كنسوق، انا دابا عندي 30 عام صافي 14 انا كنسوق. مي سولا فو ريان دير. وهاد السيده شكون هو اللي حابسها هاد البروفيرب كي illustre مزيان سي كو nous pensons déjà connaître les choses que nous pensons déjà connaître هما اللي كيحبسونا qui n'empêchent souvent d'apprendre. Pour elle, la compétence ديال السوغان il est l'inconscient, il est inconsciemment compétent. Une fois il est inconsciemment compétent كتقول لك انا كنعرف نسوق. alors que non كيخصها تجي دير الريفلكس وتقول لها ودي السوغان سي با جوست نعرف utiliser le véhicule mais en même temps هو نحترم القانون. une fois كدير هاد لا ريفليكسيون كطيح في لا دوزيام ايتاب كتولي كونسيامون انكومبيتونت. il sait que هي ما كتحترمش القانون وراه ما كتعرفش تسوق مزيان. من بعد كتولي كدير ان ايفور، كتهضر معاه في التليفون، كتحاول دير لا سانتور، كتحاول تحترم القانون. اون فوا كتبدا كدير هادشي يوميا كدوز هاد لا كومبيتونس لا كاتريام ايتاب اللي هي كتولي عندها في لانكونسيون شي حاجه بديهيه جدا تحترم القانون. مي توجور il faut pas s'arrêter là. كيخصك ديما تعاود ترجع وتقول بارابور مثلا لا كومبيتونس ديال السوغان واش تعلمت كلشي ولا باقي ناقصني شي حوايج. هاد لا ريفليكسيون هي اللي كتخلينا بارابور لي كومبيتونس ديالنا في حياتنا اليوميه ما نوقفوش، ما يكونش راسنا قاصح.
نزيدوا لقدام نتعلموا. اشاك فوا جو في ان فيدباك، اشاك فوا فاش كنقول انا راني عرفت راه جو ميتريز، نعاود نرجع مرشارير واحد شويه وبعين محايده ونقول واش انا فعلا عرفت كل شيء ولا باقي شي حوايج كيخصني نزيد نتعلمهم. Je vais donner l'exemple par les compétences dans un milieu professionnel. نقدر نتلاقى مع ان كوميرسيال صافي 20 ans هو كيدير هذا الميتي. الا سولتيه وقلتي ليه مثلا يلا اون فا فير اون فورماسيون اون تيرم دو تكنيك دو كوم ولا اون تيرم دو تكنيك دو فونت، اش غادي يقول لنا؟ انا 20 عام وانا كنبيع، انا ما عندي حتى شي واحد ما يوريني. ولكن في هاد 20 عام راه طراو حوايج جداد، راه كانوا دي زاكتواليتي، راه المارشي ا شونجي، راه العقل ديال الكليان ا شونجي. اسكو انت فعلا tu es compétent par rapport les techniques de com par rapport les techniques de vente، اولا راه باقي خصك تتعلم شي حوايج. وميم نقولوا معلمهم واش معلمهم بطريقه صحيحه ولا معلمهم بطريقه غلطه اللي تو دوا ريكتيفي جوج شي حوايج صغار. هذا هو اللي باش هادو هما الحوايج اللي كيخصنا نديرو باش ما يكونش راسنا قاصح ونقولوا لا انا راه عرفت، انا راه ما عمرني كنعرف كل شيء دقه وحده ولا كنعرف كل شيء مزيان. il y a toujours on peut toujours faire mieux، يمكن ديما نديرو احسن ونتعلموا احسن. لوبجيكتيف ديال البودكاست الا بغيت تدي معاك شي حاجه اليوم، بغيتك تدي معاك هذا البروفيرب اللي كيقول le plus grand voyageur n'est pas celui qui a fait 10 fois le tour du monde, mais celui qui a fait une seule fois le tour de lui-même. Je vous invite vivement. كنطلب منكم باش تجيو تجلس مع راسك وغادي تجيب واحد الدوره لداخل. جيب دوره بارابور لي كومبيتونس اللي تعلمتي او ميليو سكولير، بارابور لي كومبيتونس بروفيسيونيل، بارابور لي كومبيتونس في حياتك اليوميه، سواء مع عائلتك، سواء في السوق، سواء في اي حاجه كدير. وقول واش هاد لي كومبيتونس اللي انا كنقول بانهم عندي واش انا جو لي ميتريز ولا باقي نقدر ندير احسن. وكون متيقن بانه ديما غادي تلقى بانه تو بو فير ميو. كيخصك غير تحل دماغك وما تكوانسيش وتقدر تتعلم ديما حوايج جداد. J'espère que le podcast ديال اليوم كان intéressant et merci de partager et à très bientôt Inch'Allah.